السلام عليكم، معكم أحمد ديفلوبر تاع لوجيسيال تي تي سكول. واليوم غادي نهضرو على زوج صوالح. الحاجة الأولى كي نديرو ماتيير سيزونيير. الحاجة الزاوجة غادي نهضرو على ماتيير سيزونيير. الحاجة الزاوجة هي لا ماتيير مير، هادي اللي راهي هنايا لا ماتيير مير. فوالا دونك لا ماتيير سيزونيير هي نديرو كي نشوفو لهنا رانا دايرين لي نون فوالا تكنولوجي اكزاكتومون. غادي نزيدو اون ماتيير سيزونيير زعما جديدة، نديرو باغ اكزومبل ولا غادي نفهموكم بالتكنولوجي. فوالا بهادي كي تاجوتي لهنا اون ماتيير تكوشي لهنا سيزونيير غادي تخرجلك لهنا ويكون نديرو باغ اكزومبل ماتيير باغ اكزومبل نيو ونديروها سيزونيير غادي تخرج لنا هنا وراها على نيو تيب تاعها شغالة سيزونيير. دونك وكي نروحو دروك سيزونيير شا معناتها؟ سيزونيير معناتها اون ماتيير لي ما تقراش قاع العام، ياك جور تقرا فصل تقرا ماتيير، فصل زاوج تقرا ماتيير واحدة فصل تالت تقرا ماتيير واحدة وهادو قاع لي ماتيير داخلين في التكنولوجي. كيما عندنا في بروميير اني سيونس في الليسي يقراو باغ اكزومبل فصل يقراو سيونس اكسبيريمونطال علوم تجريبية، فصل يقراو تسيير واقتصاد، وفصل الآخر غادي يقراو واحدة من جيني ميكانيك ولا جيني إلكتريك ولا. دونك لهنايا هادو داخلين قاع في التكنولوجيا دونك تكون ماتيير سيزونيير ما غاديش يقراوها طول الوقت. كي تجي لهنا تاجوتي حاجة اون ماتيير تجي تاجوتي في ماتيير دي سبيسياليتي تاجوتي اون ماتيير غادي دير بروميير اني باغ اكزومبل سيونس لا ماتيير غادي ناجوتي باغ اكزومبل ايكونومي راهي عندهم ناجوتي لهم اسبانيول ناجوتيها في ماتيير مير. كاك تشوفو لهنا كاين تكنولوجي ونيو اللي زدناها دروك وكاين تكنولوجي نديروها باغ اكزومبل في التكنولوجي ياك كوفيسيون نعطيوها زوج. فوالا كي نجو نشوفو لهنايا فوالا غادي نتلاقاو بلي لي ماتيير دي سبيسياليتي اللي كاينين اللي عندهم ماتيير مير كاين سيونس اكسبيريمونطال جيني ميكانيك ايكونومي و اسبانيول اللي زدتها دروك هي متيزيستيش نورمالمون. دونك هادو لهنايا فوالا راكم تشوفو بلي هادو راه عندهم كيما نقولك قاع غادي يتقراو قاع عندهم اساتذة تاعهم قاع عندهم لاهور دونك عند بروميير في السيونس هادو في السيونس غادي يكون عندها الأستاذ تاعه، في الميكانيك غادي يكون عندها الأستاذ تاعه، ايكونومي غادي يكون عندها الأستاذ تاعه. مي هادو قاع غادي كل واحد غادي يقري في فصل ما غاديش يقرو قاع اونصومبل قاع داخلين في التكنولوجي. دونك نديروهم في ماتيير تكنولوجي باش يكونوا قاع اون ميم طون. كي نجو نشوفو باغ اكزومبل في لومبلوا دي طون لي جينيرا غادي بون هادي وريتكم غير كيفاش تاجوتوها نسوبريمي اسبانيول. في لومبلوا دو طون لي جينيرا غادي نجو نشوفو باغ اكزومبل في الكلاس نديرو امبلوا دو طون امبلوا دو طون جينيرينا من قبيل غادي نجو نشوفو لهنايا. فوالا غادي نروحو ان كور تاع تكنولوجي. فوالا كور نحوسو على ان كور تاع تكنولوجي هاوليك كور تكنولوجي تاع اس اون ياك. دونك الكور تكنولوجي هذا من 10 ل 11. كي نجو نشوفو اس اون أستاذ الأساتذة اللي قروها باغ اكزومبل سيونس اكسبيريمونطال عندنا سيونس هذا الأستاذ تاع سيونس اون وفي لا جيستيون عندنا هذا. دونك كي نجو نشوفو لهنايا في لي زونسينيون سيونس اون فوالا نجو نشوفو لومبلوا دو طون تاعه غادي نتلاقاو بلي هاولا يقريهم لهنايا. فوالا عنده ان كور لهنايا والكور هذا ماشي تاع السيونس هذا الكور تاع سيونس اكسبيريمونطال في داخل في التكنولوجي. نجو نشوفو ثاني تاع ايكونومي
بون دروك غادي نروحو نشوفو البروف تاع ايكونومي اللي قري ايكونومي هو البروف تاع جيستيون اللي قري ايكونومي. دونك كي نشوفو امبلوا دو طون تاعه غادي نتلاقاوه تاني يقري بروميير اني سيونس في هاد الساعة تاع 10 11 ديمونج. دونك كيما تشوفو بروف تاع سيونس و بروف تاع ايكونومي راهم معطيين في ساعة واحدة، مي كل واحد غادي يقراها في فصل، واحد غادي يقراها في التريمستر الأول، واحد غادي يقراها في التريمستر الزاوج، واحد غادي تاني تاع نشوفو تاع جيني ميكانيك، ولا غادي نتلاقاو يقري في التريمستر التالت. دونك هاكا غادي يديرو لي ماتيير دي سبيسياليتي.